حبايبي، مساء الخير. جبت لكم قناع للعيد، mask للعيد تحطونه، يتكون من الكاكاو، يتكون من الافوكاتو، يتكون من الزبادي، يتكون من زيت جوز الهند. نحطه بالثلاجة حتى يصير صلب. فالمقادير شنو هي؟ ملعقتين كوب روبة او زبادي، ربع افوكاتو، ربع وحدة نهرسها بالچخل، والكاكاو ملعقة واحدة، وزيت جوز الهند ملعقة واحدة. نخلطها ونخليها على الوجه، نخليها ربع ساعة. حبايبي، هذه خلطتها المواد، خلطتها كلها. اول ما هرست الربع الافوكاتو وبعدين خليت عليها الكاكاو وخلطته ويا الكاكاو. والملاحظة، الكاكاو لازم يكون مر، ما بيه سكر. وبعدين خليت ملعقتين زبادي او روبة، وبعدين خلطتهم ومن تجانسوا حطيت اخر شي ملعقة كوب. هذه المقادير كلها ملعقة كوب. خليت اخر شي ملعقة كوب زيت جوز الهند اللي اني خليته بالثلاجة حتى يكون صلب، حتى الخلطة تصير مثل الكريم، حتى من تنحط على الوجه تصير مثل الكريم وتتماسك، يعني حتى تنحط على الوجه، لأن إذا زيت جوز الهند راح يسيح، خصوصا هسه الجو حار حبايبي. وهذه نخليها الخلطة ربع ساعة على الوجه، وثلاث مرات بالأسبوع حبايبي، مثل الكريم. وهاي حبايبي شوفوها، حاطتها على الوجه، نخليها ربع ساعة، ورا ربع ساعة نغسلها، ومثل ما علمتكم ماي دافي وبعدين ماي بارد، وننشف الوجه، وبعدين نخلي مغذي مال البشرة حبايبي. وهاي وصفتنا حبايبي لهذا اليوم. إذا عجبكم الفيديو دوسوا like، والما مشتركين يشتركون، وكل عام وانتم بخير، عيد مبارك علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية كلها. وشكرا حبايبي ومع السلامة.